اهلا بكم يا قوم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salut tout le monde, c'est Zak Floyd. Donc عاود بدينا كما وعدتكم، جينا في ال PUBG Mobile وسوف احاول ان اقتل ما قال له شي عباد. وهذه ال partie الاولى تاعي في ال PUBG Mobile. كما يقول لك الواحد مريقل. l'auto فيها موسيقى وكاع. انا خاطيني PUBG Mobile، غادي غير ندخل نبوزوينا وصاي. J'espère هاد l'épisode يعجبكم. نشوف واش نقدو نديرو في هاد ال partie. راني نلعب بواحد جاي، راكم تشوفوا مغوفل المسكين، مازال ما ندي عند الكوافير. زاك فلويد دير PUBG Mobile، زاك فلويد دير PUBG Mobile. ها هو دار PUBG Mobile، مليحة هكا. زاك فلويد لو كان دير PUBG Mobile غادي يكثروا المشاهدات. غادي هرفد لي هذا كياه، هرفد هادي. قال ال connexion ماهيش مليحة. انا je pense بلي connexion ماهيش مليحة. انا يعجبوني كي يطغوا عليا الناس اللي يلعبوها professionnels تاع البابجي ولا تاع n'importe quel jeu. ياو انت ما عندك ما دير، لا ماكش تلعب غايق. هذه partie تي الاولى، خطره تيستيته غير هكا بالخف، بصح ما درت عليه فيديو، بصح ما قعدتش فيه. ما قعدتش فيه هاني عاقل. ارفد ارفد. هذا نسحق، هذا ما تحسيش. نلقى سلاح شباب نديه. شالا الاوزي مليح، الاوزي قوي. Fusil à pompe ولا هذاك؟ Bon انا je préfère ندي Tommy gun، نبغي Tommy gun. يا عاود قاسه، ارفد ما. اصبر راني نسمع واحد هنا، نسمع واحد هنا. هذا علاه جا هذا؟ هذا راه هنا. نيشان تحلها نفقسها. فهمت والو. هذا est-ce que هذا بنادم نيشان ولا bot؟ مانيش عارف. هذا على رايح لي الباب هذا. رفد هذا ماله. ايه c'est-à-dire في بلاصة هذا غادي ندي هذا، بلاصي له هذا des bandages. لبسوا له هادي. هيا روح دروك نروحو، دروك راهي جاية la zone. La zone مانيش عارف الا في ال PUBG Mobile تقلع بزاف ولا لا، الله اعلم. لوتا زيد لوتي ها الهضرة. هايا بدل ال gilet، بدل ال casque. C'est bon هادي عندي مناش كاين، ما كان والو، ما كان والو. هيا هنا كاين M16. لا خطيني منه ال M16 ما نديرش. عندي Tommy gun وعندي هذاك مليحة. هاي جماعة راهي مخبله في بوشينكي على بالك. اي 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 انا خاطيني، انا جيت ضيف. اي اي اجري ماله هذا، ماشي يجري ماله هذا. نشربو شوية energy drink ما تحسيش. الصو ما تفهم والو. واحد راه يتيري هنا، شتا في القنت. هاي اللي كي راه يطلع عليا لي. Scope تبدل لي على بالك. ليك fois 6 normal. لا خطيني منك. راه لهيه راه لهيه. نصدم موساي، انا كرهت. عييت انا. واحد راه هنا ولا وين راه؟ ما فهمت والو انا. هذا وين راه هذا؟ راني هنا راني هناك تحوس عليا، راني هناك تحوس عليا. ايوا انت تحشيها لي تا. راك مع عمك بن فلويد. هذا ماله هذا؟ شبيبة هذا ماله؟ زيد شكون اللي قال ما نديش SCAR؟ ما نديش انا نصدم. شكون اللي قال تاني؟ نقز هادي. اخرج من التاقه هذا ماله هذا؟ اخرج من التاقه هذا ماله هذا؟ ادخل شوف التاقه. تشكيا مرقه. شكون راه يتيري منا؟ شكون داير لنا الحس؟ انا نبغي ال calme وهذا راه داير لي الحس. وين راه هذا؟ وين؟ راك داير الحس علاه؟ ارواح هنا وراك رايح. هذا على قاعد داير الحس هذا علاه؟ انا ما فهمتش هذا على قاعد داير الحس. اكذب يو لقطة كي دايرة درتها شكلها. قراتشو قراتشو لا scope. قيس عليا زبل. دير هذا هنا، هذا قيس عليا، هذا قيس عليا، هذا قيس عليا، هذا قيس عليا، وهذا تاني. اي صاي على الله. Ça va راني جايبها شوية. لا هذا هو PUBG Mobile تاعكم، راني كاتل فيه 4. وراهم الاخرين. بان ولد خويا بان. Est-ce que يكومبو هنا ولا ما يكومبوش؟ ايا رفدنا مقلة ديرو فيها frites omelette. Est-ce que يكومبو هنا ولا ما يكومبوش؟ ندي painkiller، ندي هاديك شابه. كان حتى حد هنا؟ ايو يقارع في الناس ما كاش. ايو يعني سمعت واحد. الحرام سيدي لا سمعت واحد. وين راه هذا؟ ماشي الصون خادمينها كاع. مكان وين راه ولد خويا؟ وين راك ولد خويا؟ وين؟ والله لا كان ملغم السيد. ايه زيد شكون قال 5 تاع les kills؟ 5 في عيني اللي ما يبغاش. لا انا هذا باب تحل، هذا فات عليه حل باب وحده. ايا شكون قال؟ وراكم؟ راني نصدم normal. قال لك بوشينكي فيها العط، بوشينكي وعرب الصبار. قول ورا اللي راي كومبي بتوني ما تامنش ونربح normal كيما فرنسا. هنا دخلوا هنا كاع حتى حد. شحال راه باقي؟ ال live 9. ايوا باقي غير 9. شو شحال راهي الدويره؟ شو انا غادي ندير هنا، نروحو في school ياك، غادي نروحو لل school نشوفو شنو نقدو نديرو. School وين جاي حقا؟ وراني داير منا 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 ايا منا منا. نروحو. ولا قتلني قدو يقتلوني غير في الظهر انا، بصح face à face ما يقضي معايا والو. ولا ال red zone هادي مانيش عارف الا نموت فيها. قارع شو ندخلو هنا بلا ما كملت ال red zone. ايوا شكي هذيك شرفت لي هنا على الشيطان مختار، على الشيطان هكا. لا عاود بلاصة لي هي ال fois 6 فيه. قيس عليا، تشوف fois 6، قيس عليا fois 4، قيس عليا تشوف. لا ندي fois 4 ما تحسيش قاعد نسحقه. روحو منا هذاك ال drop راه نبات وداك الشيء محينك. تطلع هذه ماشي 4 سيلندر، هذه 6 سيلندر. هذه حتى عاد ما دارها، راهم يتيرو من هي ياك. هاد الصوالح حتى حد ما يديرهم غير زاك فلويد، راهم يتيرو كاع من هي. قال شو نروحو لهم، قال نروحو لهم، راهم يتيرو هادو، راهم يديروا لي الحس. زاك فلويد ما يبغيش الحس. شفت واحد يجري من لعبها لي. اي ال ping، اي ال lag. على كتيري، على كتيري. كتيري علاه، علاه يتيري هذا. انا تيريت عليه هذا، هاي تيري. شتو ال lag شبيبه، شتو ال lag؟ ما انا نكتله انا هذا. ارواح ارواح ارواح. يخزن، نحرق والديك كاع. ويا يوت، رجع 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 رجع. قتلني واحد منه. ولد الحرام يا مشتاش هذا. المهم راني قتلت 7، ça va 7 quand même شوية ياك. الله غالب ما جبت chicken dinner، كنت باغي الفيديو الاولى نجيب لها chicken dinner. الله غالب هذا ما كان، هذا هو الحاضر. راني عادك جديد في ال domaine، وان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم، وديروا لها partage، ديروا لها abonner، ديروا لنا هذاك الشيء. OK، معكم اخوكم زاك فلويد الجزائري من هنا، نعم، والى الحلقة القادمة ان شاء الله. السلام عليكم.